واش الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم مروان بالحاج. المهم الفيديو ديال اليوم غيكون سبيسيال، حيت اليوم غندويو على الدوباج. المهم الدراري، كاين واحد الفئه ديال الناس في المغرب ديالنا، في البلاد السعيده ديالنا، باغيين يدخلوا المفهوم ويردوا الدوباج حاجه عاديه في المغرب، بحال كتشرب شي بروتين ولا كتاكل البنان ولا ما عرف شنو تدير. ولا الدراري ما بغيتكمش الدراري كاملين نجروا لهاد المجموعه هادو، المجموعه الخبيثه ديال كيقول لك ستيرويد راه حاجه مزيانه، ولا انا غندوبي حيت غنطلع الكومبيتيسيون، ولا عندي اهداف. ما عمر الدراري ستيرويد كان حل باش تطلع فورما، ولا كان حل باش ديفلوبي راسك. الماكله ولونطرينمون والهارد وورك هما اللي تيوصلوا الدراري، وهادشي اللي غنتعرفوا عليه ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم. خليكم معنا. A few inches later. اوكي الدراري، كاملين كنعرفوا الدراري بان باش ديفلوبي راسك وباش تحس بواحد البروغريس مزيانه في الكور ديالك، وباش كما كنقولوا حنا تقدر، خاصك تتبع واحد المراحل اللي هما خاصك تريني مزيان، اللي هو كل نهار وكل ميوسكل تعطيه حقو. خاصك تاكل مزيان، تاكل الكارب، تاكل الفات اللي خاصك تاكل، داك البروتين اللي خاصك تاكل، اي حاجه اللي مستافده لك. وهادشي كامل تصبر الدراري، الصبر هو اهم حاجه. البوان فيبل، الوغ كيما كتعرفوا الدراري، البوان فيبل ديال الناس اللي في هذه الرياضه هذه هما انهم الدراري ما كاين الصبر. بنادم ما تيصبرش، كتلقى بنادم الا ضرب تقريبا عام في لاصال ولا عامين كيفكر اصلا ما كيديفلوباش فيها، كيفكر يمشي يدك ستيرويد ولا يستعمل شي هرمون باش يكبر دغيا. كنقول لك اخويا ديما راجع راسك، الا حسيت شي ديفلوبمون ديال المسكل ثقيل، ديما راجع ماكلتك وراجع هذيك لونطرينمون ديالك، باش تكون 100% ناقصه لك فيها شي حاجه. سوا ما كتاكلش مزيان، سوا ما كتعطيش المسكل حقه، حاجه باينه الدراري ما غيديفلوباش لك المسكل. ابار الجينيتيك الدراري، ما عمر الجينيتيك باش تخليو بوان فيبل ديالكم صافي. بحال دابا عندي يدي صغار ولا عندي بحال دابا صدري ضيق، لا صافي بوان فيبل صافي خليه. لا ديما حاول تردو بوان فور ديالك، حاول تريني تقريبا يومين في السيمانه، جرب اكزرسيس جداد، جرب لي موفمون يكونوا مزيانين، وهكا غتحس بالديفلوبمون مسكولير دغيا. غندوزو الدراري دغيا شكون هما الابطال اللي تبارك الله ناتوريل واصلين لواحد النيفو مزيان، ويضاوش دوباج ويضاوش ستيرويد. عندنا الدراري يعني بعدا كنشوفو من السيد هذا دافيد العيد، الدراري تبارك الله واحد النيفو الدراري يستحق التشجيع. كاين تيبو ان شيب الدراري، ها هو كما تيبان لكم. كاين عاوتاني كاين الدراري ديك مارك فيش، هو هذا الدراري عطا الله. كاين كونور مورفي الدراري، هادو الدراري من بين احسن لي زاتليت كاينين في العالم، واللي ناتوريل واصلين الدراري تبارك الله لواحد الليفل بلا ما يستعملوا اي هرمون ولا يدقوا الدراري، غير بالعزيمه والاصرار والهارد وورك. ندوزو الدراري دابا لصحاب الستيرويد وصحاب الدوباج. كيف ما كنعرفوا الدراري لا بلوبار ديال الناس اللي تيدوبيو كاع ما كيبغيو يقولوها، جات الدراري عندهم واحد سبونسور ديالهم، عندهم كما كنقولوا حنايا واحد لي كومبليمون اليمونتير خاصهم كيفاش يبيعوهم. ملي كيجي عندك نتا كيقول لك شوف انا بحال دابا استعملت هاد البروتين اكس مع هاد الكرياتين ايكغيك، راه استعملت في واحد الظرف قصير وطلع ليا واحد حسيت زعما بواحد ديفلوب ديال المسكول دغيا. و الا كنتي انت عندك الفات بزاف استعمل هاد الكومبليمون، راه يعطيها لك 10 كيلو في السيمانه، و تقريبا غتكون تقريبا واحد لاصيش اللي هي واعره وغيبقى الميوسكل. المهم شي بيعك واحد الاوهام اللي هي مزيفه. الوغ انت اخويا ملي داكشي كاع ما كيعطي المفعول ديالو، كاع ما كيعطي هذاك الشيء اللي خاصك نتايا، كيف ما قلت لكم الدراري كيعطيوهم اوهام مزيفه. راه نتا كيف ما قلت لك نتا كتميتريزي بنادم. المهم هادشي اللي كاين الدراري، حنا الحمد لله خلينا ناتوريل، وانا جاي قدامكم الدراري كيف ما بدينا ناتوريل غنكملوا ناتوريل وغنوصلوا داكشي اللي بغينا الحمد لله ناتوريل. و حنا انا بعدا الدراري ديت واحد البوا في 2016 تقريبا،
فواحد البوا ديالي اللي هو ميت تقريبا شي 44 كيلو ولا معرفتش 50 كيلو. وهذا الشيء قدامكم تقريبا الدراري تقريبا 85 كيلو بالماكله مزيانه بالونطريمون يوميا الدراري. وان شاء الله غندير في هذا الفيديو الجاي ان شاء الله من مورا هذا غندير الدراري بارتي 1 ديال الترانسفورماسيون ديالي كيفاش شاد ديفلوبي ليا البوا والميوسكل. ونقدر نكون الدراري انا ان شاء الله الا بدات لاشين الدراري في واحد البروغريس مزيانه. انا هو اصغر يوتيوبر الدراري الحمد لله. بغيتكم الدراري تبارطاجيو لي فيديو ودعمونا بلايك وسبسكرايب ما كاين غير بار.